السلام عليكم البنات، كيفكم دايرين؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير وعلى خير. L'essentiel البنات، راكم سقسيتوني بزاف على الكريمات اللي ديروهم ومنا خاصة البشرة الجافه. اليوم غادي ندخلكم سيفورا نضربوا طله ونكملوا الفيديو في الدار. L'essentiel خليكم معايا، ما تروحوش لبعيد، ما تنسوش ال like. هنايا البنات غادي كل حاجة تشوفوها من الفوق شوفوا ال prix من التحت، يعني غادي ثاني نزومي لكم وتشوفوا les prix تاع سيفورا. يعني سيفورا ماهيش حاجة اللي رخيصة غالية. كاين بزاف ناس يعني في بلاد يقول لك لا نتوما عندكم كلشي باطل، راكم غالطين. هنا ب les preuves، ها rouge à lèvres يدير 39 دولار، 39 دولار اللي هي راهي في واحد 500,000، ممكن 500,000 هكا، يعني rouge à lèvres 500,000 غالي وبزاف. فالناس راهم يقول لك باللي نتوما عندكم كل شيء باطل ومنا ما كاش حاجة باطل. شوفوا البنات، اي حاجة ماركة، اي حاجة غالية، الماركة غالية. بعض المرات والله غير في البلاد نهودوا البلاد نلقوا les marques، يعني كاين ناس تما يبيعوا les marques، يعني تتاكدي بلا جايب هذا ماركة ماشي زعق ولا تلقي bon prix، يعني تشري من البلاد احسن ما تشري منه، parce que هما يقول لك نجيبوا كابا، كابا يعني تساعدهم. فمثلا هذاك rouge à lèvres ممكن ما تلقايش ب500,000، تلقاه بواحد 250 300,000، يعني 300,000 من 500,000. تلقاي crème foundation ما تلقيهاش بمليون، مليون ونص، تلقيها 600,000 وهي نفس la marque. فهنايا يعني بالدراهم تشريها، بالاخر تشريها غالية. كاين دوك نوري لكم واحد ال crème foundation وصلوا حتى 69 دولار. هنايا كاين يعني اونلاين يوصلوا 100 والفوق. كاين هادي لانكوم، هادي شوفوا باين بلي حاجة شابه، كاع الماركة شابه. L'essentiel تحوسوا على حاجة اللي توالم la peau تاعكم. كما قلت لكم كي تجوا هنايا تروحوا عند هذيك اللي تخدم تقولها خاصني كريمة على حساب la peau تاعي، هادي دي 57 دولار، مليون وشي حاجة هاد الكريم هادي. Mais سبحان الله وحدك تبغي تتهلا في روحها وتتهلا في البشرة تاعها تشريها 69 دولار، 59، 79، 70، ماشي حاجة، يعني تلامي دراهمها وتشريها. شوفوا هناك اقل سعر هي 20 دولار، 20 دولار اللي هذيك foundation، ثاني تكون حاجة مليحة شابه ديك باينة، ما نحقروش parce que هنا راكي في سيفورا فور ايفر 55 دولار اللي هي واحد مليون وشي حاجة. هادو كريمات لكم تشوفيهم هنا محطوطين، هادو كاع تاع تشراي، يعني تسييهم، تروحي تدي كريمات، تدي rouge à lèvres، تدي كاع مكياج لك تشوفي فيه، تروحي عندهم ثم واحد البلاصة فيها المرايات، فيها وين تقلعي المكياج تاعك وتعاودي تابلاي مكياج جديد وتشوفي اللي عجبك تديه. هنا بزاف يعني يروحوا يجربوا، يدوا المكياج منا ويجربوا، وشكيت انا ممكن يديروا parce que يخرجوا به، يديروا المكياج يروحوا الحفلات تاعهم وكاع يديروها. هنا ثاني هذاك rouge à lèvres اللي شفتوه ندور 38 دولار. L'essentiel les marques، les marques، les marques راسك يدور. Mais وجدي دراهمك. انا واحد المرة وليت قلت لراجلي، قلت له عمر لي في الكارت، كل ما يعني تبان لك دير لي 10 20 اللي عندك، ايا ولا يحط لي ديت من عمرت حسبه مليحة، ديت رحت السيفورا قلشت روحي شيت ماكياج شباب غالي mais شباب، يعني والله غير شد لي وحاجه شابه كاع. هادي دير 45 دولار، هادي ارماني la marque. L'essentiel البنات كل حاجة راني نحط فيها ال prix راه من التحت، يعني حطوا عينيكم على ال prix، مرات نزومي مرات ما نزوميش. والبشره الجافه، البشرة الزيتيه، كلشي كاين هنا. ها هي سيتها هنا تسيو normal ما يهضروش معاكم. هذه ثاني لورا، ها هي شوفوا كل ماركة عندها كاع مكياج تاعها. Crème foundation هذه دي 48 دولار، concealer، تا rouge à lèvres، eyeliner، اي ماركة حاطين لها بلاصتها وحاطين كاع الصوالح اللي مخرجتهم. هذه هي البنات l'essentiel، راكم معايا راكم تشوفوا les prix باش ما تقعدوش تقولوا ثم كلشي باطل. المهم هنا غادي نخليكم تشوفوا وحدكم، شوفوا مع les prix وكلشي، وغادي نوريكم واحد شوية تاع الروايح ثاني، شوفوا les prix تاعهم. يعني هما ما مش داخلين في الفيديو mais دخلتهم هكا باش نوريكم سيفورا شي حاطه. الكريمات تاوعي. كنتو طلبتو مني ندير لكم فيديو، هاني درتها لكم، ديتكم Sephora، وريتلكم les marques، وانتوما ودراهمكم وانتوما و la peau تاعكم. اصلا كي تروحوا Sephora كما قلت لكم تروحوا عند اللي يخدموا ثما وتولي تقول لها البشرة تاعي هاكي دايره، هي دير لك l'appareil هي تاع البشرة تاعك. L'essentiel هنا غنوري لكم انا اللي راني نستعملهم دروك. دروك انا مانيش نستعمل من Sephora parce que كانت حاله اللي مقابلتها Morphe يسموها، ثاني هما هذه سلعتهم، هما يخدموا هذا يعني كل شيء كاع صوالحهم كاع سموهم Morphe. Sephora لا، Sephora تجيب غير les marques. L'essentiel فشريت عليهم، قلت نجرب نبعد على Sephora ونشري على Morphe ونشوف. وهذه كنت درت لكم فيديو من قبل ووريت لكم، واني غادي نعاود لكم جديد. المهم انا هنا غير جيت من المول direct، يعني رحت ندير لكم فيديو باش هكا ما نقعدش نتاخر عليكم، parce que وليت كي نبغي ندير فيديو في الدار نتاخر، نقعد باليومين وكل شيء باش نعاود نصور فيديو واحد اخر. فلهذا قلت وهي حامية ندير لهم فيديو. L'essentiel عندي هذه البنات Clear، هذه كنت وريتها لكم قبل، هذه كريمة ترطيب البشرة، اللي عندها بشره تاعها جافة وكي دير crème foundation تبان لها هذيك يعني هكا تجلف لها البشرة تاعها وما تبانش يعني تلمع، ننصحها بهذه، راهي روعه البنات والله. شدت لي في شحال راهي عندي، يعني سبحان الله ترطب لي البشرة تاعي. شوفوا ندير لكم غير شوية هنايا تشوفوا، انا نديرها هي الاولى parce que عندي بشره تاعي جافة، نديرها هي الاولى. شوفوا رطبه رطبه رطبه، وندير فوقها ال crème foundation اللي تابعه ليها، parce que هذه جايبينها هما Morphe وهما اللي نصحوني بها ونصحوني بهذه من وراها. هذه crème foundation ها هي Morphe، روعه هذه الكريمة. يعني كي ندير هذه من تحت ونزيد هذه فوقها تعطي هذيك اللمعة هذيك، وما البشرة تاعي هكا ما تبقاش يعني تبان ناشفة. ها هي la couleur تاعها، تبغوا clair على هكا نجيبو غير بالنوامر. ها هي البنات، هذه ممكن الاضاءة ثاني راهي شوية شوية، mais كي ديريها فوق البشرة تاعك تبان روعه. L'essentiel هذاك Morphe داك المحل بالله ماش كاين في Newport، mais يكون كاين حال في شي بلايص في Newport Mall بالله. شوفوا البنات رائعة، تبغي تكثري كثري، راهي زادت خرجت منها شوية. المهم هذه بالنسبة للبشره الجافه البنات، راني نهضر على البشرة الجافه مانيش نهضر على البشرة الزيتيه. هذه la couleur numéro normalement تجي هنا، normalement فيها numéro medium 9، ها هي medium 9، نشوف لكم تشوفوا فيها ولا لا. المهم medium 9 هذه هي la couleur. ها هي البنات روعه اللي بغات تشري Morphe. وكاين هذه البنات تنباع في اي pharmacie ولا في اي محل، سموها Wet n Wild. Mais انا البشرة تاعي جاية جافة يعني ما تجيش عليها، ديتها لاختي واختي عجبتها بزاف parce que اختي عندها البشرة تاعها زيتيه oily، ورخيصه البنات، رخيصة رخيصة، مش عارف شحال شريتها. شوفوا هاي la couleur تاعها. كاين كريمات رخاص البنات وكاين الغاليين، وانتي ودراهمك. رخيصة mais شابه، شريتها من la pharmacie نقول لكم 8 دولار، ممكن 8 دولار. شوفوا هاي la couleur تاعها شابه، شي انا كي درتها ما جاتش على البشرة تاعي، يعني جاتني ناشفة. ها هي la couleur. Mais اختي mais ولات ديرها البشرة تاعها ولات الله يبارك تبري، parce que هي oily ماشي كيما كيفي، تبري ولا تلمع. مانيش كاع ندير منها، ها هي باش نهودها معايا البلاد، mais نهود بزاف cosmétique مبغيتش نديها، راهي عامرة ما درتش كاع منها، درت خطره برك وجديدة مازال ما تبيريما، راهي جديدة. المهم هذه بالنسبة للكريمات، وهذه خطره وريتها لكم البنات. هذه البنات Farsali، ها هي la marque تاعها، شريتها من Sephora وبارطاجيتها معاكم. Mais كاين البنات جدد يعني هم يدخلوا عندي ويقولوا لي منا كريمات وديك، انا كل شيء راني درتها في قناتي، mais معليش نعاود. يعني شفت معظم القنوات كاع يعاودوا في المحتوى، يعاود ام وليد تقعد تعاود في الوصفات، علاه ما نعاودش؟ على الاقل نعاود مع البنات الجدد باش يعرفوا. L'essentiel هذه Farsali، هذه جاية huile، ها هي زيت mais هي سيروم، هذه شريتها من Sephora البنات. وشريتها غالية. شوفوا كي دايرة غير فتاته، شريتها بديك الحسبة والله ماني عاقلة، ما نكذبش عليكم نقول لكم شحال. دوك نخلي لكم prix تشوفوه. même حتى الكريمة هذيك سيسي اللي قلت لكم عليها meilleure، شريتها من سيفورا واحد الخطرة وشدت لي شحال حتى اللي رميت نصها، يعني من بعد مش عارفه la date تاعها périmée ما وليتش ندير علي. انا قلت لكم يعني ما نديش دائما ماكياج ولا كل ما نخرج ندير، لا كي نكون في البلاد ندير parce que la famille وتحية عند la famille تحية عندي ندير زعما شوية maquillage، mais هنايا ما نديرش بزاف. ما في البلاد كنت زعما عايشه في البلاد وقاعدة وما نديرش كل يوم كل يوم، لا. شوفوا هذه فيها دايرين gold، شحال فيها gold؟ 24 carats gold. ها هي دايرين الذهب، بس باش نديها معايا البلاد نروح عند bijoutier يشوف لي هذا الذهب اذا ينباع اذا ينباع ولا لا. l'essentiel هذا السيروم هذا ال oil، شنو نحكي لكم، ما عندي ما نحكي عليه parce que شريته غالي ويستاهل دراهمه. راني عاقلة كنت كي نديره في الوجه تاعي وجهي يولي يبري يبري كيما هذوك اللي تشوفوهم تاع هوليوود، هذوك المشاهير تاع هوليوود اللي وجوههم يقعدوا يبريو. هذا كي نديره وجهي يبري، كي ندير الكريمة فوقه يولي الله يبارك لامع لمعان. اللي بغات حاجة شابه شابه ولا بغات ديرها في عرسها ولا بغات تديها لاختها ولا بغات تديها لوحدها هكا بغات تتزوج قالت لها جيبي لي حاجة شابه من ماريكان تدي لها هذا، parce que هذا غادي تولي ترحم. وكل الشيرات اللي راهم مستعملينه ياكدوا لهم في les commentaires. انا عجبني من هذاك العام ما عاودت شريته، دوك نحطها لكم هنايا لتحت مع ال prix تاعه تشوفوه. l'essentiel هادو هما الكريمات تاوعي البنات، انا ما نستعملش بزاف، هادو هما ما نستعملش كريمات هكا كريمة فوق كريمة من نوع. عندي هذا ثاني شريته من سيفورا، هذا concealer تاع anti-cernes من سيفورا. قلت لكم مورفي parce que قلت لكم سيفورا حبست معاها راني في شحال سيفورا، انني دخلت معاها وديت الكارطه عليهم كلشي، mais ما وليتش نشري عليهم. ان شاء الله دوك نعاود نولي معاهم من مورفي بلع نولي مع سيفورا، نولي ان شاء الله نشري عليهم ونربح ال points، نربح les points parce que كارطه كانت عندي والله ما بالي وين راح. المهم هذا تاع مورفي anti-cernes، هذا تامنوا بلي ما نديرهش، راه قاعد جديد ما نديرهش البنات، مانيش عارفه علاه درتها، مش عارفه شحال من خطره من بعد حبست، parce que علاه ما نبغيش وجهي هكا يكون معمر بالماكياج ونحسه ثقيل، ما نحسش روحي à l'aise، يعني ما نكثرش، ما نديرش كريمات كريمة فوق كريمة. عندي كما قلت لكم غير هادي وهادي اللي نديرهم غير منين نكون رايحة هكا كاش restaurant ولا خارجه منهاتن ولا رايحة بلاصة انا وراجلي، يعني ندير maquillage. mais كيوميا نستعمل افين، خاصة في الصيف نستعمل افين البنات. هادي تاع سميها لي protection، هادي very high protection، تحمي من الشمس، ويعني جاية بيضاء وريتها لكم ثاني، جاية la couleur تاعها بيضاء، يعني كي ديريها شابه. شوفوا صايبه تكمل عبالكم بغيت تكمل لي لقد نشري، mais هذا الخطرة غادي نبدل ما نشريش افين. ها هي la couleur تاعها، شوفوا كي تجي، غادي ندير لكم منها parce que هنا كنت دايرة الكريم، غندير لكم منها. ها هي la couleur تاعها افين. البنات اللي بغاو يشرو حاجة البشرة الجافه، حاجة تحميهم من الشمس تخلي لهم وجههم شباب، ننصحهم بهذه افين، مليحة البشرة الجافه تخليها رطبه. ها هي البنات رطبه وما تعطي هذيك اللمعان هذاك، يعني البشرة تاعك تولي هكا بيضة، يعني بيضة وتولي لامعة. هذه هي البنات، وهذه ننصح بها لل oily oily skin اللي عندها بشره تاعها زيتيه تستعمل هذه البنات، شابه بزاف. l'essentiel هادو هما الكريمات تاعي اللي نستعملهم، وان شاء الله غادي نحط لكم كما قلت لكم الكريمة تاع السيسي اللي قلت لكم عليها ثاني، ونحط لكم هذا ال oil هذا السيروم اللي وريته لكم بال prix وكل شيء. l'essentiel البنات تنسوش تدعموني ودولي like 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 البنات، وبارطاجوا الفيديو مع احبابكم واصدقائكم، وانتظروني في الفيديو الجاي ان شاء الله، ومع السلامة حبيباتي.